أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي तो इसमें हम खुद अलिफ को आल का हमजा वसली ज़बर देंगे। الذي جمع مالا وعدده وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن फिर पढ़ते हैं कल्ला लयुंबज़न्न फिल हुतमह वमा अदराक मल हुतमह नारुल्लाहिल मूक़दह التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة في عمد ممددة